شوف شي ردة فعله. هل تشم شيئا؟ فجأة فاحت في جو نتونة شنيعة. اوه يا ابو واحد من المعلمين. ممتاز. ماكو ايش. اوه damn، شنو هالمنطقة اللذيذة يا اخي. what، شنو هاي؟ شنو هالكائن؟ نحلة؟ charm. اوه damn، هذا top tier ال charm ات اللي باللعبة. 'Cause you taste like candy. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اهلا بكم قناة العاب خنفشاري وراكيكي. مرحبا بكم بالحلقة رقم 23 من اللعبة الجميلة الاسطورية Hollow Knight. ان شاء الله بحلقة اليوم راح نستكشف اكثر بهاي المنطقة، okay؟ ويا ذولي المزعجين. ان شاء الله عجبتكم اللعبة مثل ما عجبتني، okay؟ يا ما في شيء هنا بعد. هنا اكو شيء، هنا لابد اكو شيء، okay؟ وهنا همينه شيش. هاي المنطقة استكشفتها، هاي المنطقة استكشفتها همينه، بس بعد ما قعدت على كرسي وما اريد ادخل لها، احسها منطقة region كامل، okay؟ ف nice. نستكشف هذا بحلقة اليوم، هذا بحلقة اليوم همينه، هذا او احتمال نروح هنا همينه، ف nice. شيش هنا أنا ما مستكشف يابا، هنا أنا ما مستكشف، كنت اتعدى بس. nice nice. احس اكو هنا هواي loot لذيذ يعني، واكو اشياء فوق. او هذا فخ فخ فخ، لا. الو، ما اقدر اصعد فوق. yep ما اقدر اصعد فوق يا شيخ، كنت متحمس للمنطقة. okay yep ما اقدر اوصل هناك، انا حسب علي اقدر استكشف ذيك المنطقة. شوف ايش قد فلوس انطوني. المهم ما اقدر اصعد فوق للاسف. شيش لازم اروح للحجية اشتري من عندها معلاق. يا اخي اساميهن، اكو بعض الاسماء بهاي اللعبة معاليق، يعني ما لقيت اسم. لا هو اسمه يعني الشيء الذي يتعلق به، okay؟ المكان اللي يتعلق به الشيء، okay؟ فاسمه معلاق. nice. شنو هذا؟ شو ما شفته من قبل؟ هذا تدخل من جو احسه، من هنا. yep من هنا، مو؟ yep من هنا. nice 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 nice. nice. yep ماكو شي بعد بهالمنطقة، okay؟ شيش. نصعد فوق يابا، نستكشف المنطقة اللي فوق ما استكشفتها. بام جلد ابلع. nice ابلع. okay واه ما يموت بسرعة هذا. okay ولو جالده من قبل. اوه ابلع ابلع. هذا المدى مالها قوي كلش، كبير كلش، okay؟ وال damage مالها همين اسطوري. شيش nice. احتاج هواي فلوس. اليسرى yep مستكشفهن. كمية فلوس. okay nice. يا اخي الاشياء الغبية هن اللي جلدني. okay nice nice. ماكو شي بعد من هناك على اليمنى. yep جاي منا من قبل الحلقة السابقة واللي قبلها. nice. yep yep هنا ما جاي. yep توقعت الحركات. ابلع. شوف ال damage مالي. Damn. وحا ابلع بالجملة نقتل. ابلع. حسبالي توفى. يا اخي. أوه. ذول الاعداء العاديين هم اللي يقتلوني اللي اتساهل وياهم. شلون عذر حلو. ترك هوب. ابلع. Easy. Okay. لعبة easy بالنسبة لي لان ماخذها يعني شلون. اوه damn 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 damn. Nice، ما توقعت هيك جائزة بهذا المكان. دائما بهيك زوايا او مناطق مظلمة لازم اكو شيء يضمن بالعادة هيك سوى. إيه ما مشيت شو اقول. هاي هي. هاي هي. نستكشف هاي المناطق. هاي المنطقة ما اقدر اصعد لها لان احتاج قدرة. هنا احتمال اقدر ادخل، او هنا اكو باب مسدود. يعني ما معقول اتركت هاي المنطقة هيك بدون استكشاف. فهنا باب مسدود نعتبر. هنا أنا ما دخلت ابد لان منطقة جديدة، لازم استكشف المناطق القديمة بشكل كامل. يلا نروح استكشف منطقة جديدة. اذا راح استكشف هاي المنطقة حاليا. وين هاي المنطقة؟ Okay. اوه هنا بحيرة اون. هنا مش تقدر اسبح بهاي البحيرة. احتمال هسه اذا سبحت اكو فد شي wow هناك. فراح نرجع المناطق القديمة. Okay بعد شني؟ ما نحتاج قدرة. هنا يبها محتاج قدرة. ممتاز، جاي نتقدم جاي نتقدم. Okay yep. هسه اهم شي ارجع لهاي. Okay اهم شي ارجع لهاي الحجية. احلى شي بهذا النوع من الالعاب لما تدخل منطقة جديدة عليك ولو بتلقى نفسك بمنطقة انت كنت بيها من قبل. Okay. اعطيني معاليق تشتري هذه المؤونة. لا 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 لا، هل عندها شيء جديد؟ What؟ وانا مميزة 40 حرز ملكي مليك ابيعك اياها بنطها. ماذا ان تحرز فواصل جميعها 14 كل ما ينقصك الان من الحروز لازم اجمع 40 حرز على what؟ What شنو فايدة هذا الشيء؟ ما مكتوب. إيه yep. ما راح اجمع بعد قلب دم الحياة ما احتاجه. او نشتري، ليش لا؟ عندي فلوس بس. Nice nice. احتاج جديد الخريطة. احتاج اروح اصلح هذا ال charm. Okay nice nice. المنطقة اللي كنت استكشف بيها. Yep هاي المنطقة اعتبرها منطقة جديدة. خلينا نستكشف اللي قبل اول شي. او هل نكمل هنا؟ ما ادري. خلينا نكمل. Yep خلينا نكمل هالمنطقة برغم هي جديدة. نسيت قعدت هنا. لو طالع من اللعبة ورجعت كان رجعت للمحطة. نكمل. بس قبل كل شيء احتاج كم فلس. Okay احتاج كم فلس حتى اصلح ال charm المكسور. ان شاء الله يعطيني فرق شي wow، قطع قناع مثلا. بس هو يعطيه هواي فلوس. هاي Damn 800. Damn يا اخي يعطي كمية هذا. صدق ما جربت هذا ال charm اللي هو yep هذا. Okay شوف شي ردة فعله. هل تشم شيئا فجأة؟ فاحت في جو نتونة شنيعة. اقسم ان المدينة عادة رائحتها حلوة اكثر من هذا، ارجوك تقبل خالص اعتذاري. عاد هذا شلون يعني المدير مال هاي القارية فيقول اعذرني اكو ريحة ما ادري من وين جاية. كنت تعلم المغاورة. Yep. بس اهم شيء هاي الشخصية، شوف شنو راح شي ردة فعلها. هذا العبق الذكي، يا لقوة يا للرجولة، لكن ما هي بالرائحة التي نادتني. Okay. هاي الريحة يعني شلون مال النمل او هيك شي. اشتهي رائحة مختلفة، ثمينة، حساسة. تحكي عن ال charm. مرهفة. هاتها، تقمصها لباسا. تقول لي I've already crossed. تقول لي البس ال charm هذا اللي breakable حتى تقدر تتعامل وياها. okay، sheesh، nice nice. هسه خلينا نروح لاكل السيقان، okay، حتى اراويكم شي ردة فعله، وحتى اصلح ال charm. طبعا قدرة هذا ال charm قدرة عادية، مو اغلب الاعداء يتاثرون به، او خلينا نقول ممتاز الهم. okay، لازم بطيئين. يعني charm عادي، okay، من ناحية القوة. okay، شوف شنو ردة فعله اول شي. اوه، كسرته. اعطيتك ذلك الحرز هدية فكسرته. هدية؟ قطع فلوس اشتريته، قال لي هدية. متهور، احمق، صغير، بغيض. اعتذر مني واطلب مني بلطف وساصلح لاجلك. الذلة. اعطني جيو وساصلحه لاجلك. هذه الرائحة التي تحملها معك. لذيذة جدا. كم أنت حلو حتى تشاطرني مثل هذه الرائحة الشهية. هل تريد، لأنه هو نملة يحجون بالروائح، هل تريد مقابل هذا هدية؟ أرخص؟ أجل، هداياي الجميلة سأعطيها لك أرخص. راح ينطيني خصم، بدل 340 انطاني اياها ب 200، راح اصلحها ب 280. فممتاز، nice nice. هل يراودني بفضول؟ حتما تسأل كيف أصنع هداياي المميزة. إياك أن تحاول سرقة أسراري، ولا سأستردها وأسرقها اقتلاعا من فورك. لو توخيت القسوة الفظيعة معي فستندم أيما ندم. okay، رجعنا لهاي المنطقة. nice. شوف شنو اكو جوا اول شي. yep، okay. اوه، Cornifer، يبدو يسمع صوته. nice. لو خال charm اللي، okay، اللي يلم لي الفلوس، حرامات. يا لها من حفرة مريحة، ألا تتفق؟ كنت أجازف باستكشاف هذه الأنحاء البرية حذونا. okay، وظننت أنه من الحكمة أن أتوقف لاستراحة قصيرة. المناظر خلابة في سكينتها وهدوءها في هذه الجبهة من المدينة، إلا أن قاطنيها كعادتهم في غاية الشراسة. Yep، طبعا اشتري، طبعا اشتري. Yep، منطقة جديدة هاي. اكو عندك فرد شي على اليمين، اقصى اليمين. Yep، منطقة اكبر مما توقعت. واكو فرد شي وين فوق. حلبة المغفلين، مدينة الدموع، مدينة الدموع، what؟ Yep، اوه، اذا هاي المنطقة هي جزء من هاي المنطقة، حدود المملكة. واكو فرد قاعد هنا، الو، واكو what؟ Okay، شي ما افتهمت. هل اكو منطقة يعني لي جوا؟ هنا يقول لي اكو منطقة منه، هنا يقول لي اكو منطقة. عجيب، اريد اروح من هنا. هذا البيت اثار اهتمامي، احتمال واحد من المعلمين. ليش ذبيت نفسي هيك؟ ما ادري. Yep، ليش ذبيت نفسي هيك؟ شو شكو منها؟ Nice. هاي كانت تقتلني هاي الحامض، بس هسه لا. اكو هواي جثث. مغفلون. صدق حلبة اكو فوق. حلبة قتال اعتقد. Nice nice. خلينا نستكشف هاي. اوه، داي دم دم دم. شوف شكل المنطقة كبير كلش. Sheesh، nice nice. بين منطقة كبيرة ما راح. اوه، what is this؟ ما هذه الاشياء؟ What؟ قوة ينجلدون. واحة اسمع لي جلد. اريد اشوف ايش يفكر هذا اللي يطفر. شنو هذا الشيء المزعج؟ يطلق ثلاث طلقات. okay، يلا بسرعة ارجع لي. لا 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 لا. okay، what؟ يتجاهلوني لو انا اتخيل. يلا يلا. okay، اقتل. وجع وجع حتى وجع. لا لا لا. what، هي حركتهم ما يتوفون. اوخ، ما يموتون بسرعة بالرغم انا خال اقوى char ماتي يعني. okay، nice nice. نستكشف. هذا الشيء مزعج كلش، يطلق ثلاث طلقات. okay، هذا يحتاج ثلاث طقات حتى يتوفى. واكو شيء منه؟ لا، ماكو شيء. ممتعة الصراحة اللعبة، انصح بيها 100%. اوه، شنو هاي؟ nice nice nice. هاي المنطقة على اطراف المملكة. اوه، واكو شي هنا. لا، احتاج اجي لها من فوق هاي. اوه، دامني اخذ كمية الفلوس. okay، وا nice nice. ابلع. هم شلون اوصل لها المنطقة؟ اللي على اليمنى؟ اوه، yep، مثل ما توقعت. شكو منا ودايم المنطقة ضخمة. okay، هاي بر. اوه، nice منا. مذكرة عبد السبيل. هاي ما ادري ايش قد 100. okay، تنطي فلوس مثل 300. شو شكو فوق؟ اوه، nice. okay، جاي اسمع صوت يرقة او دودة. اوه، جو ذولي يا اخي، اكرههم ذولي. لا لا، ليش سويت هيك ما ادري. وحا يا اخي، اكره هذا الحيوان. واه، مزعج يا اخي. اف، يطق ثلاث طقات ما تقدر تتجنب. okay، تتجنب واحدة تطق بالثانية. لا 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 لا، لا تطق. nice. شرد، ما اريد اتعامل وياهم. لا، yep، لازم تطقك بكل الاحوال، راح تطقك هاي. ابلع. اف، منطقة شوي زلعة صراحة. وين هسه انا ما ادري. وش. okay، ياها، نروح من هناك احسن. شوي المنطقة متعبة. okay، easy. اوهو يا اخي، خلاص خلاص، مزعج هذا. شوف وين انا. اوه، يابا هنا. حلو، اكو شي جوا. Nice nice. Yep، اريد استكشف اللي على اليمنى اول شي. اريد اروح لذاك البيت، احتمال ينطيني قدرة جديدة او هيك شي. Okay، فما المفروض اتواجد هنا حاليا؟ لا، nice. وا، ينطون كمية صراحة هذولي من الجيو. شيش. وحا، nice. مزعجين كلش ذولي، الأكثر إزعاجا. لا تقلي ما أقدر أوصل منك. يا شيخ لازم اصعد فوق. وانا ايش عندي صعد فوق ما ادري. okay ننزل جوا. Nice. Yep ننزل جوا. اوه يا اخي مزعجين ذولي. Okay منطقة غريبة كلش. هذا ريش مدري ثلج مدري. وا nice nice. إذا ما عندي فكرة عن المنطقة راح أبحث عنها طبعا. وا easy. وما هذا الشيء؟ اوه يدفع. Okay yep يدفع. ما اقدر اتعدى. خلي له علامة. Okay نجي له بغير وقت، احتمال يحتاج قدرة. Nice nice. جاي نستكشف عدل. اوه جاي منا انا. ممتاز. كمل استكشافنا لعد. Yep جاي منا مو؟ Yep جاي منا. الحجية بعد ما تبيع لي معاليق. Okay هاي الحجية اللي تضحك. لازم اشوف. اوه ليش ويش ما هذا؟ ما هذا بحق الجحيم. بين مزعج. بين مزعج كلش. لا تجي علي يا اخي. وحة وحة. What is this؟ شو الازعاج هذا؟ Okay. اف هذا الشيء الضخم متعب كلش. هم الصغار قوي الله يتوفون. اوه what nice. تعالي. Yep yep yep. تعال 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 تعال. بعد بعد بعد. اريد اعرف جد يلطي. 30. ما يستاهل انه اكتله يعني. Okay. Yep ماكو شيء. يا اخي خلاص خلاص ويجي ورايا النوب. تعال تعال خليك اكتلك. Okay. اوه وصلت للبيت. Nice nice. هل نقعد؟ Yep خلينا نقعد. جددت الخريطة. Nice nice. Sheesh اريد اغير. Okay ال charm اللي هو هذا. هسه صار عندي هواي معاليق، هذا شيء ممتاز. احتاج اللي يجمع لي فلوس. Okay yep ولو هذا حلو يعني بالمواجهات، بس احتاج ما اريد افكر بالفلوس. Nice nice. اوه yep واحد من المعلمين. ممتاز. اخي ماتو، وانت الان في منزلك الوحيد في قمة العالم، اما زلت تعتبرني عدو؟ اوه اذا هم ثلاثة اخوان. Okay ماتو و what هني اساميهم كانت شيو وماتو واوصو، اعتقد هيك كان اساميهم. اخي ماتو وانت الان yep عدو مستقبلا، لو تركتها فرصة كي تسمعني سأخبرك لماذا اخترت أن أقطع هذه الطريق. اها إذا بيناتهم عداوة. أوه كيف عثرت علي في هذا المكان في آخر منتهى العالم؟ أجل أعلم لأي سبب أتيت هنا. أتيت لتتعلم فن المسمار من أورو، أستاذ المسمار الأسطوري. أورو وماتو وأوسو أو هيك شي ما أدري. Nice nice نتعلم ليش لا. يقتضي قانون حكيم المسمار العظيم أن أنقل ما تعلمته لأولئك الذين يستحقونه، لكن لا يوجد قانون يمنع أن استخلص سعرا مقابل وقت تعابي. What يريد فلوس. لو كنت حقا تتمنى أنت تتدرب عندي فبرهن عن صدق نيتك بالجيو. جد 800 ممتاز. لا. أولئك الذين لا يشاطرون قوتهم لن يتعلموا أبدا. كان من عادة أستاذي قول هذا. عوض كلمة قوة بكلمة جيو وستتحصل عن وجهة نظري الشخصية في هذه المسألة. انصرف. ماذا قررت أن يكون من أمرك يا ابن السبيل؟ استدفع الثمن؟ هذا الوحيد اللي طلب فلوس على المود يعلمني. Okay. الظاهر. أوه. Okay. مزقة الاندفاع. تركز الطاقة في المسمار، اترك الزر أثناء الهبة للأمام كي تنفذ مزقة الاندفاع. Nice nice. الحق حق، أنت تلميذ ممتاز. Okay. مهارتك في المسمار وتعطشك كي تصير أقوى. تذكرني بأخوي. يا هم ثلاث أخوان تفرقوا لسبب ما. هذا سوى على مكسورة، يعني جريمة أو هيك شيء. لقنتك كل ما أقدر. عد إلى العالم يا مسافر ودعني وشأني في عزلتي. باما فينل. Nice. شلون كان بالله؟ اوه اذا لازم انا جاي اسوي dash. اوه انا جاي اسوي dash. شوفوا الحركة شلون. لا لا هاي عادية. اوه damn. اخي مات وانت الان في nice nice. مستقبلا لو تركت nice. مسوي له مكسورة، هذا مسوي له جريمة وهيك شي. يلا في مال لحب 800 جيو صرفت عليه. بعد شنو؟ يلا هي كفرت شي منه. Nice nice ممتاز. اوه ما هذا؟ اوه هذا يشبه صديقنا تو لو انا اتخيل. اقوى اخوتي. Nice what اقوى اخوة. هاي جثة ما دام اقدر اتفاعل وياها. Okay what اذا خل اجرب عليه الطقة الجديدة. ما صار اي شيء. ما كمل. شو فايدته؟ اوه nice ممتاز ممتاز. Okay اوه اوه هاي تتفلش. لا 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 مو هيك. Nice. اوه لا يا اخي يا انهم مزعجين. ايه ممتاز. Okay اوه لا ياب قتلت العدد اللي المطلوب حتى اتعلمهم. لا لا كيف. Nice nice. ما ادري احس اكو منطقة سرية هنا. Okay لا ماكو شيء. ممتاز لحد الان. لين نستكشف عدل. شيش ما لا احتاج استخدم قدرتك هنا. Yep هاي المنطقة. أوه. لا اوه والله جاي ينجلد جلد. شلون وقف على الاشواك هذا توه؟ واكفرت شي فوق. Okay فاتني. شنو هذا؟ ادخل ادخل ليش لا؟ اها اكو هواي اشياء وراي عفتها. Okay اكو هواي اشياء وراي. Nice nice. ابلع. لا يا اخي يا شيخ اتجمعوا كلهم جوا لو انا اتخيل. Okay قوي ينجلد ثلاث طقات بالرغم عن خل اقوى تشار مالتي. شيش اكو منطقة نزلت بيها هيك كان بيها منطقة سرية يعني. لازم ارجع لها مرة ثانية. okay، ابلع بسرعة، ما تتشنه. okay، واكفر شي فوق 100%. okay، هل اكفر شي يتكسر؟ yup، هم اكفر شي هنا. اوه yup، اكفر شي هنا. الو، ليش ما يفتح لي هذا؟ هذا مو المفروض يطلع لي كتاب هنا؟ ما ادري. nice، لا، okay، ريتشي، wow، ماكو شي. nice. اوه nice nice. وايد تعمقت، وايد تعمقت. وقفرت شي فوق، وصلت الى الاعماق. لونهن يختلف ذني الاعماق. okay، ماكو شي. yup، ماكو شي. Nice nice. okay، اوه، لا زالت اكو منطقة تفلش. okay، ماكو اي. اوه damn، شنو هالمنطقة اللذيذة يا اخي؟ شوف كمية ال loot، 300، 400 تقريبا، 400. Damn damn damn. Nice nice. Nice منطقة، nice منطقة. Okay، بس فلوس بيها. كمل. واه يا اخي، لا، واه، what the hell. Okay، لا، what، راح توفى صدق، من صدق راح توفى. Wow، what the hell، شلون؟ Yup، easy، والله easy كانت. جاي اسمع صوت بيضة نتنه، جاي اسمع صوت بيضة نتنه فوق فوق، اعتقد فوق. Nice nice nice. Okay، شيش، معقولة ماكو شي هنا؟ Yup، ماكو شي هنا بكل بساطة. تعالي تعال، ينطي كمية أرواح هذا، souls. Okay، 30 فلوس، مو فرد شي. Wow، اوه لا لا يا اخي، لا، ما بدي اتعامل وياهم ذول يا اخي، ذولي مزعجين. Okay، لا، ما اريد اتعامل وياهم ذولي. ايه، what، شنو هاي؟ شنو هالكائن؟ نحلة؟ شيش، شوف هاي شلون تفتر دار مدايري. لا، راح تظل هيك هاي؟ Yup، خليتها. لا، ان شاء الله ما فاتني شيء. اذا فاتني ما راح ادري بيه الا بنهاية اللعبة. وع، ما هذا؟ اوه، احب هالاشياء اللذيذة. Sharp. اوه damn، هذا من top tier ال charm ات اللي باللعبة. هذا واحد من افضل ال charm ات باللعبة. What، هذا اسطورة ال charm ات. شوف ال top tier ال S خلينا نقول. هذا واحد، وهذا بعديها وعندك. Yup، هن ذني، وهذا ممكن للسحر، وهذا okay. هذا شو يسوي؟ هذا يزيد من سرعة ضربي بالهذا، سرعة ضرباتي. هذا الشيء اسطوري ترى، هذا الشيء تحفة. راح نجربه بالحلقة الجاية. فا okay شباب، لهنا وصلنا لنهاية حلقتنا. اذا عجبتكم الحلقة لا تنسونا بال like والاشتراك، واذا عندكم شيء تقولونه او لعبة تريدون نلعبها اكتبوا لنا بالتعليقات. نشوفكم باكر الساعة 7 بالليل. Okay، يلا bye.